انت مبرزتني بهاد الخرطوم الله يلقاك. سير احيدنا هاد الخرطوم يا مسخوط الوالدين، الله يتبعك بالبلا يا وجه الخرطوم. واخا قول لي مثلا انت كان من كوت ديفوار خدام تعطينيها بالخراطيم. اسمعني يا صاحبي، اسمعني قول لي مثلا حنا نمثلوا. نعم القي. دابا سميتك هي؟ ديما. ديما، خلي لي ديما. قولي لي مثلا لاله ديما هي في الدار جالسة بالبيجامه ديالها، ياك؟ نعم القي. مثلا هي جالسة، فهمتي؟ هي مالها؟ جالسة في الدار. في الدار اشنو لابسه؟ بيجامه عادي. مثلا هي في الدار جالسة البيجامه وانت يا الخرطوم يا مسخوط الوالدين الله يلقاك. فهمتي؟ مثلا وانت دخلت، انت كنتي خدام، ياك؟ انت كنتي خدام، ياك؟ كنتي خدام ودخلتي لقيتيها كاعيه. نعم. كعاي انت، كعاي انت، يطلع لك الدم، تقلقي. OK انا طلع لي الدم. دق انت، دق تدق، ماشي silencieux. دق. انا دقيت. ودق نيت، ما تدق silencieux، دق. سمع بصوتك. في الطبلة، ضرب في الحيط، في الحيط. الحيط القي. حلي الباب. انا حليت. شكون؟ هاي دخلتي دابا، انت دخلتي من الدار، هاي كاعيه، هاي كي غدير لها خاطر. يلا تفضل. سلام حبي، مالك كاعيه؟ ما مالي والو، بعد مني. ولا خصني نعرف السبب علاش. لا والو، ما ماليش غير. لا والو، خصني نعرف السبب اللي قلق الحب ديالي انا، ما يمكنش الحب ديالي يتقلق هكا. ضروري كاين شي سبب. ما كاين حتى شي سبب، ما بغيتش نهضر. حزرها حزر حزر. حيدنا الخرطوم يا وجه الخرطوم الله يتبعك بالبلا. نساهم، حزرها حزرها حزرها. دابا ضروري يا الكبيده تعاودي لي شنو كاين عندك. ايوا صاحبتي شرات الطوموبيل وانا لا. ما تقلقيش، اللي طلبتيه نوجدو لك، اللي طلبتيه احلي فمك. صاحبتك ما شرات الطوموبيل نشري لك انت كار. يخليك ليا. واش يا فقيه؟ انا زيد صافي الفقيه صالحنا. مسخوط والدين حيدنا الخرطوم من وجهنا. واش السيد عجبك؟ قنعك؟ ايه اقتنعت. ايه ياك؟ ايوا شوف، انا ما عليا دابا حاجة وحده، غنطلع لكم النقافه ان شاء الله. طلع النقافه باش تزغرت لكم ان شاء الله يا ربي. هاي شد ليها. الو، فين مشيتي مسخوط الوالدين؟ فين مشيتي؟ اولا انا مخاف. بلاتي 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 بلاتي، قبل من النقاف، قبل من النقاف ما هضرناش في موضوع مهم اللي هو الصداق. شحال طالبه في الصداقة بنتي؟ ايوا حنا طالبين راجل في الصداق، يكون غير راجل. هو شحال في استطاعته؟ شحال في استطاعتك تعطيها؟ هي قالت لك باغية راجل الفقيه، انا راه راجل ونص. ايوا ولكن ضروري الصداق، راك عارف. شحال في استطاعتك الصداق؟ نعطيك 3 المليون الصداق. ايوا راه صدق. ايوا راه تهلا فيك 3 المليون، راه تهلا فيك. اللي قد عليها انا ما عنديش مشكل، اللي في استطاعته مرحبا. ايوا قول لهم حيدوا لنا هادشي راه تيبرزطوني في راسي. بقى كنا بمدرجها، كنا بمدرجها، اللي درنا خرطوم، اللي درنا بطاطا، اللي واش انا بنت لكم مقلة ولا شنو؟ بلاتي غنديروا التصويت ديال الجمهور. بلاتي هذا هو الظريف وشد راسك. الله يعزك. اللي قال هاد الزواج مزيان يبتسم. اللي قال ما مزيانش يبكي. يلا بسم الله صوتوا، وجد راسك الظريف. اللي قال مزيان يبتسم. الناس كلهم غيبتسموا لك، ما كاينش فيها مزاح. الناس فرحانين لك، ما عندك ما تقول فيهم. كلشي غيبتسم، ما كاينش فيها مزاح. ويلي. اللي كيبكوا اعداء النجاح. ويلي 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 ويلي، استغفرت الله العظيم. 6000 واحد كيضحك، 6000 واحد كيضحك و4500 كيبكيو. المهم اختي ديري لي abonner، ديري لي abonner. انا درت ليه abonner.